السلام عليكم اخي. وعليكم السلام. شلون صحتك؟ الله يسلمك. طبعا احكي لنا على الوضع المادي، يعني انت عوف كل شيء ونبدا بالحر. ايه، ايش قد درجة الحرارة؟ هنا وصلت ل 300. درجة الحرارة 300؟ طبعا تعبانين. ايه. شغل ماكو. ايه. انا اطير. يعني الطير طيور قصدك؟ ايه طيور. ايه. طيور كاتلها العطش والجوع. ايه. كاتلها الحر. وياك. هالايام هالموسم قمت ما اطلع افراخ. يعني ايش عجب ما طالع افراخ؟ حارة. ايه. وما نقدر. زين انت شنو يعني بكيفك طالع افراخ لو شلون يعني؟ لا يعني انا ابزر من عندهن. ايه. ما اقدر. زين احكي لنا على مثلا درجة الحرارة ايش قد صارت؟ وصلت حوالي بال 700. 700 درجة الحرارة؟ 700 درجة مئوية. زين انت شلون مثلا اذا تريد تقلب بياض تشوي؟ الطيور قمنا نقلب طقه بالشمس. طقه بالشمس وكله. يعني قصدك بعد ماكو لا غاز ماكو؟ ابد ما الغنية بيه صارت. بيش؟ 5 بألف. 5 دبات بألف؟ بألف هيك لا تبديل لا بس ساعة اخذ رحم الله والديك. زين احكي لنا على الطيور يعني. كهرباء ماكو، طير قام ما يطير، يعني الطير تصور الطير يطير له 5 ثواني يعني يتمشى ويحوط. زين احنا قالوا لنا عليك انت احسن واعظم مطيرتي، يعني قالوا هذا لازم إيه. تسوون وياه لقاء لان خطيه هواي مطالب عنده. الشمس تدق بينا. زين انت بس ساعة تصعد فوق السطح تطير طيور؟ والله مو سوى مرات اصعدين بالثنتين. ايه. ثنتين بالليل. زين هسه انت ليش جاي تروط؟ والله تعبانين يعني اقول لك. اي صح. اي والله شغل ماكو. ايه. كهرباء ماكو. انا طير. أنا طير. حفظتها. إيه. ايه. يعني هسه خليني احكي لك على هذا المطيرشي بصفي. يا هو. ولد مطيرشي. ايه ايش بيه؟ عنده كهرباء. ايه. ومجرش تلقاه. زين مو رخصتك انت ما تقدر تشتري لك سبليت او شيء يعني؟ كهرباء ماكو. ابد ماكو يعني كهرباء؟ ماكو. منا؟ والله ماكو. شنو السالفة يعني انت ما ناوي تجر سحب؟ انت ايش قد بخيل ايش قد جلف تصرف خاطر ربك. بيتنا 40 متر. ايش قد؟ 40 متر. وين قاعد بمدينة الصدر؟ برج 40 متر. برج؟ 40 متر. ايه. المولد 30,000 بالشهر. 30 وانت ما عندك انت لا شغله ولا عامله مطيعة 24 ساعة فوق السطح. بالسطح. زين يعني زين الصبح على مود شوية يجيني هواء ماكو. زين احنا نشكرك استاذ كرار. اهلا وسهلا. وطبعا ان شاء الله نوصل مطالبك للحكومة. ان شاء الله. ان شاء الله يجيبوا لك بلكه مولده، شيء يلتفتون عليك، مولده، طيور يعطونك. يعطوني ذن راح يموتون يعني هسه البرج فارغ. البرج فارغ هم حقك صحيح صحيح. يعني هسه نفتح. زين هو فتح على باب الله يا مشكور كرور رحم الله والديك. طير. الف رحمه على هلا والديك. بيك يا 100 هلا يلا في مال الله.